é no vapor. Ela cheia de calor e eu desço com fervor. Vai. واحد بسيط أو من واحد عنده فكرة شركة ممكن يعني هسه هاي الرقصات مال الشعبية ليش ما تضيفيها بالمتجر وهنا والواحد يقدر يشتريها؟ ليش مسويت لي دوخة والناس مدوخة نفسها وشعبية وفلوس ما عنده من يجيب؟ هسه مثلا انا ما عندي من اجيب اشتري هاي اللبسة، هاي الرقصة، عفوا، هاي الرقصة من اشتريها؟ على الاقل انت وفريها هنا افضل واحسن، كلها تقدر تشتري هاي الرقصات وتتونس. هي اللعبة ترفيهي وما بيها بعد، يعني مو مثل قبل، ما لا يعني اقول لك يعني مثل قبل، لا، اللعبة ملل، يعني اللي يلعبها ونسة. والمفروض يعني انتو صناع المحتوى تفكرون بهاي الفكرة وتقدموها لعنده معتمد، عنده شراكة ويا بوبجي، ان اي يضيف لنا هاي الرقصات هنا، ما بيها شي، مو فد معضلة او فد مشكلة كبيرة. هاي الرقصات ضيفيها هنا، هاي احسن ما ضيفت لي اياها هنا واللي ياخذها ياخذها واللي ما ياخذها ما يقدر ياخذها. ضيفيها هنا، هنا كلها تقدر تاخذها، او هي بنفسها مال الشريك ضيفيها، القديمات ضيفيهن والجديدات سويهن بعملات مال تقدر تشتريهن. ما المنافسة، وهاي فكرة قديمة صارت هاي المنافسة، يعني بس الملياردير يقدر يجيبهن، بس الملياردير واللي عنده ناس تدعمه يقدر يجيبهن، اما الناس البسيطة ما يقدر يجيب هاي الرقصات مال الشريك، ما هاي حد يقدر يشتريهن. هاي اللوبي همات كذلك وفري بالمتجر، المن هاي الدوخة مدوخ الناس ومدوخ العالم، وادعمني وادعمك ما يحتاج. هاي اللي هنا ايضا بالمتجر وكلها مستفادة ولا هم يحزنون.